Okay، hi guys guys، كيفكم؟ بعرف والله اني سحبت كثير، بس يعني بتتذكروا الامتحانات وهيك، عشان هيك يعني انه سحبت وهيك. طبعا ما عليكم من رقصة بلاك بينك، بس يعني تا اخلص. المهم اليوم لازم نختم كل ابو راس، كل ماباته. هون عندنا واحد حاليا، اثنين، كلياتهم. فاذا فزت التحدي يعني حطوا like، واذا خسرت التحدي حطوا dislike او عادي يعني اللي بدكم اياه يعني. Okay يلا نبدا. طبعا على فكرة في صاير انه بدي اصير ابو راس، طبعا بس اخلص بحكي لكم، بس لازم يكون عندكم فوق ال100 او يعني 100. Okay على فكرة هذا ال map وكل المابات يعني تقريبا مسويين تحديث الكريسماس، واحلى تحديث map البيوت صراحة، لانه يعني كثير حلو صراحة، لانه دائما بحب map البيوت يكون في الكريسماس، ما بعرف ليه. وكمان ما كان انه يثلج، بس خلوه هسه يثلج، يعني لهم كم اسبوع او الله اعلم يعني، بس تقريبا. Okay في هنا يعني جد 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 ابو راس. Okay راح ندهيه من هون ونرجع من هنا عمو. Okay احسن. Okay غريبة ما لحقنا، هو بلحق بس ما ترى هاي ثالث وحدة لازم ننط هون، شوفوا فهون لازم هيك ننط. Okay حاليا جمعت 90 وراح افوت بهاي تمام فتت. Okay هون لازم نتأكد من. Okay نط سريع يا ناس. هاي. Okay على فكرة فجأة بنقزكم صح، انا هيك بصير معي صراحة. Okay مع السلامة. Okay sorry نزلت bye ابو راس. وهون في خدعة كمان هسه بوريكم اياها بس نوصل لها. Okay وي هون شفتوا يعني حاولوا تروحوا هناك، هي مبينة بس عادي انا مرات كنت اخربط وانا عارفة انه في. Okay صراحة حكيت كثير فراح اسكت شوي، ويعني عادي طلعوا علي وانا بلعب يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. انا كنت عارفة انه هون في ابو راس، هون في هذا متخبي بالحيط شفتوا. المشكلة مبين، فلا تيجوش على هاي لانه شوفوا كيف راح يجيكم يعني، فتعالوا دائما على هاي مش على هذيك. Okay استنوا، بعد عناء طويل عديت. على فكرة انتم تحكوا لي يعني اكيد تسالوا حالكم ليش حاطه skin ولد. والله كنت انا يعني قبل مسوي skin الولد، هسه حالا قبل ما اصور الفيديو حطيت skin بنت، بس ما بمعلق فخلينا نكمل. وهاي كمان في هون ابو راس. Okay واقع ابو راس، لا ما شاء الله. Okay انا ناسيه في هون وي. Okay جمعت 100 وهسه بنقدر نصير ابو راس، بس خلينا نختم بعدين نصير. على فكرة هذا الفيديو رح يكون له اكثر من جزء، يمكن او جزئين يعني، لانه شكله حيصير طويل، لانه ابو راس كثير فيه، عشان هيك يعني كثير، عشان هيك يعني يمكن يكون جزئين او ثلاث. هذا يمكن اخليه 9 دقائق او اكثر، بس ما راح يوصل لحدود ال 11 دقيقة طبعا يعني. Okay في هون ابو راس العضلات وينه؟ بسم الله، لا ما شاء الله. Okay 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 خليك هناك احسن لك، والله اجى هون صعبها. Okay وهنا في كمان واحد. Okay ما شاء الله حاطط طاقية. Okay طبعا ما راح اعدي على هذول عشان احنا ناكل هيك. Okay sorry sorry، مع السلامة. Okay اوه على فكرة انا بحاول ما اصرخ عشان ما اطرشكم ولا انا انطرش، عشان اذا صرخت هسه كل العالم راح تنطرش يعني، جيراننا واحنا وانا شخصيا وانتو كمان يعني بصور، فالصوت بيكون عند التصوير عالي يعني من كاميرتي، هي مش الكاميرا، هو التليفون نفسه تبعي هيك. Okay لا لا okay okay sorry والله انا اسف، شو مالكم؟ احنا الان عندنا كمان راس زيكم والله يا ابو راس. Okay وي يلا نفوت باربعة. هم مسويين من السهل للصعب، هي العكس من الصعب للسهل، بس على فكرة اسهل مرحلتين هي هاي 4 و5 صراحة. مع السلامة bye bye. ما راح تقدر تمسكني هاي. Okay sorry انا بقطع، بس النت عندي بيكون التليفون ضعيف مرات شين هيك. لا شكله راح نموت، شكله راح نموت من لانه بعلق بطيء. على فكرة بعد كم يوم او يمكن بكرة او بالليل الله اعلم راح اصور فيديو انا وصاحبتي اللي مرة صورت معاها هذاك الفيديو، هذا الفيديو اللي 18 دقيقة. وطبعا وريتكم اي فيديو. خلينا هسه ندخل من هذا الباب. Okay guys زي ما حكيت لكم صاحبتي راح تصور معي، وهي هلا راح تدخل. Okay guys بسوي جزء ثاني لانه صار حدث بسيط، والحدث البسيط انه طلعت ورجعت عشان صاحبتي تكون معي بال server، حاولنا نعدي بالنهاية انا وهي طلعنا، عشان هيك بيكون في جزء ثاني. اوه.